وآله وصحبه الصلاة والسلام وعلى آله وصحبه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. صل على سيدنا وآل سيدنا ومولانا السلام عليكم وعلى آلك وصحبك يا حبيب الله. الصلاة والسلام يا رسول الله وعلى آلك يا حبيب الله. صلاة يا رسول الله وصحبك يا حبيب الله وعلى آلك وصحبك. وصل على سيدنا وآل سيدنا ومولانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أمير حمزة رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم ورحمة الله. يا سيد الشهداء أمير حمزة رضي الله تعالى. الصلاة والسلام وعلى آلك وصحبه يا رسول الله يا حبيب السلام. السلام وعلى آلك السلام عليكم وصحبه. الصلاة والسلام وعلى آلك وصحبك يا حبيب. الصلاة والسلام يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وصحبه.